لا تلهف وانت. يلا بعد عمري، اليوم نجيكم باغتصاب جماعي. يا بعد روحي، نجيكم باغتصاب اخوات القحبة. اخو المليوك مشاكس مطلوب استخبارات، زاد اخو بلاعة العيار اشياء زدنا الرقة. انا والله لم يجي خواتيكم يا ولد القحبة. يلا بعد عمري، مايك وعن مايك شي كذا الصاعد ابوكم المعروف براشد الدرعاوي. يا بعد عمري، بيصعد من بالوعة ام العيار اللي مسمي بروح اختك اخذ المليوكة مشاكس مطلوب استخبارات. تعالوا لك اخذ قحبة، تعال لا نيجي كسختك يا ابن الشرمطة. يكرم الله يا ابن بلعت العيار، لا نيجي كسختك يا اخي الشرمطة. طانيها جرزة الفصة. تعالوا لك اخو المليوكة وخذ لك من ضربات ايري مصة. ما نيجي اختك بقلب الحصة، لا تعبطيز اختك يا اخي الشرمطة. درس القصة نيجي كسختك يا اخي الشرمطة، وتحش بايري بكساس خواتينك يا ابن الشرمطة، واقرالها الفرصة. بيصعد من بالي وقت ام العيار، راني كسختك وسبب الغصة. العماني كسختك يا اخي الشرمطة، وحش بكسختك بقلب الحصة. يلا يا ابن القحبة مشاكس مطلوب استخبارات، يكرم الله اليوم لانيك خواتينك يا ابن بلات العيار. صعد بن بالي وقت ام الزب، يكرم الله اليوم لانيك لك اشرف قحبة بتقول عني رقاوية. نعم والله لسلخ لك غير بعرب زلج من باب المحراب يا اخو الشرمطة. والله لاحرق لك بنات عرب زلج بمدري عرب زلج مدري يا اخوة الشرمطة. بيصعد ابن بالي وقت ام العيار. المشكلة يا اخوات الشرمطة ان الدنيا هسه عشتها والله العظيم، بس غالي ما عيشت لك مش خواتكم بين البساتين. نلعن راس خواتكم يا اخوات الشرمطة، يلعن عرشكم اخوات من بكرة، على شرفكم عرصات دواويد. بس ما حس خواتكم يعني بشرفكم عرصات خنازير.